مرحبا. وش جديدك؟ وانا قبل الجديد اقول شكرا شكرا على دعوتكم الكريمة والدعوة اللي جت من قناة مثل قناة الواقع. الله يرحمه. ومن شخص عزيز مثل الواقع. محلك والله يا حسين. شرف عظيم. شرف عظيم. تعزم عليه وانا قد علمتك من قبل وتالي. هذا محلك وتعزم عليه. الله يعطيك العافية. اي والله اي والله محلنا والشيء اللي يضيف القناة ويضيف لنا احنا. الله يسعدك يبارك فيك. هذه قصيدة جديدة. يا سلام. عنوانها لا تشكي علي الحال. ولا تحكي فابكي لك ها؟ لا بس خلها بعدين بس خلها في الحال. يا سلام. حقول لا تشكي علي الحال واشكي عليك الحال. ترى الوقت كل يشتكي من مقاديره. إذا ما معك صبر جميل وسعة في البال يحطك زمانك في محطتك. إذا ما معك صبر جميل وسعة في البال يحطك زمانك في محطتك الأخيرة. لا تشكي من الأيام لو إن صبرك طال. عسى كل تأخيره من الله بها خيره. ترى بالعزيمة والصبر تدرك الأمال. توكل على اللي كلنا تحت تدبيره. توكل على اللي كلنا تحت تدبيره. لابد الظروف تزين ويحلها الحلال ويستبدل الله عسر وقتك بتيسيره. أنا عشت قبلك لوعة الوقت والغربال. قس الوقت لين أثر على الحال تأثيره. أعاني 12 عام في الحل والترحال وامور تخلي صاحب العقل في حيره. يا كم مر بيهم لو انه يمر جبال تتصبح مثل حجم تطارد معاصيره. لكن الثناء والشكر لله هم وزال تلاشى شقى الايام معادله سيره. ما في كربه الا بعدها للفرج همال على اهل الصدور الضايقه ينتظر خيره. يا سلامتك. يا سلام. الله يبيض وجهك. لا تشكي علي الحال. ها أتشكي علي الحال وأشكي عليك الحال. يا سلام يا سلام يا سلام. لكن لا تشكي من الأيام لو إن صبرك طال. هو صراحة توجيه جميل. إن ما نشكي إلا إلى الله سبحانه وتعالى اللي بيده كل شيء. إيه يعطينا. هو فيه هو بيت هو الزبدة. إيه نعم. نسيت أقولها اللي توكل عليك تحت. لابد الظروف تزين ويحلها الحلال. نعم. ويستبدل الله عسر وقتك بتيسير. يا سلام يا سلام. فكلنا يمر بابتلاء بمصيبة بقضاء من الله سبحانه وتعالى.